يطرد السحر والنفس، بالإضافة لهذا يثخن ويطول الشعر. هو مو مجرد ماسك، أنا أسميه ماسك البركة. مجرد تخلون سدر خاشوقتين أو 3 حسب ثخن شعركم وتعجنونه بمي. بنات، هذا يصير القوام مالته وتخمروه ربع ساعة. بنات، هاي الخطوة اختيارية، تضيفون قطرات من زيت الأرغان ويا الماسك وتخلوها. للأمانة أني هاي النوعية مشتريتها من أمريكا، ما أعرف هنا من يبيعها. تقدرون تخلون أي نوع يعجبكم، زيت الأرغان أو زيت اللوز الحلو أو ممكن زيت الخروع. طبعا أنا أخلي الماسك بإيدي حتى تتفاعل حرارة الإيد ويا حرارة فروة الراس. بنات، إذا كان شعركم دهني خلوه الماسك لمدة ساعة، وإذا كان شعركم جاف خلوه لمدة نص ساعة.